حبايب مسك، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. ما يحلى الكلام الا بذكر النبي عليه الصلاة والسلام. بمناسبة بقى ان الفيديو بتاع كيكة البرتقال بقى مليون مشاهدة ما شاء الله يا جماعة، تعالوا بقى نعمله العظمة دي. كيكة بالشوكولاتة، حاجة كده عسل. وما اسمهاش كيكة كمان، ده اسمها جاتو. يلا بقى نخش بالمقادير مع بعض. وهاتي شفشق الخلاط يا بنات، كله في شفشق الخلاط يعني، ولا هحيرك هقولك هاتي مضرب بيض. لو انت ما عندكيش لا هاتي شفشق الخلاط وانزلي بثلاث بيضات فيه. كسرنا الثلاث بيضات بالطريقه اللي انتوا شايفينها دي، واخدين حراره الغرفه. ونجيبوا بقى المج بتاعنا المعروف في اي بيت مصري، وهنبداوا ننزله بنص كوبايه زيت عسل كده. وهاتي برضو الكوبايه، نفس الكوبايه تنزلي بنص كوبايه ميه. ايوه تمام. تعالي بقى نحط نص كوبايه لبن. عايزاكم يا جماعة تجربوها، ان شاء الله هتعجبكم، حاجة كده عظمة وهتشرفك لو جايلك ضيوف. وسريعة جدا يا جماعة، ما خدتش وقت معايا. ونزلت بنص كوباية لبن. وتعالي بقى نجيب سكر التموين العادي اللي عند في كل بيت مصري. وهتبدأي تملي نص كوباية سكر، ونص كوباية كمان، يعني كوباية ونص سكر. ولو عايزة سكرها قليل قليل شوية، ممكن تحطي كوباية وربع سكر. وهننزله بشوية فانيليا، ويا ريت تكون فانيليا سايلة، بتقضي على ريحة زفرة البيت يا جماعة، وبتخلي ريحة الكيكة تحفة جدا. وتعالي بقى هاتي الكاكاو الخام بتاعك، كاكاو خام محترم كده ويكون كويس. نزلنا بمعلقتين كبار، واضربي يا جماعة الخليط ده في الخلاط. ضربناه على الأقل 5 دقايق. وبعد كده هنزل بقى بالخليط بتاعنا في البولة بتاعتنا اللي هنضربه فيها الكيكة. هتبدأي بقى تملي كوباية دقيق بنفس الكوباية، هتمشي بالمقادير كلها بنفس الكوباية. جبنا كده المصفى بتاعتنا، وهنبدأ نحط نص كوباية دقيق كاملة. تمام كده. صلي على رسولنا الكريم يا ست الكل. ولو انتي واقفه معايا في اللقطه ديت، يا ريت تحطي لايك من ايدك الحلوه وكومنت حلو كده، تشجعوني ان انا اعمل لكم فيديوهات جديده. ونزلت باكو بيكنج باودر كامل، يعني دلوقتي انا نزلت بكوبايه دقيق وعليها باكو بيكنج باودر كامل. تمام كده. ولازم تنخليه، اضربي بقى وخف الدقيق بتاعنا كده. مش عايزين دقيق، كوبايه كوبايه كده، مش عايزين دقيق خالص. وبعد كده نبداو ننزله بتاني كوبايه على طول. تمام كده، واحدة واحدة مع بعض. وهي بنات ان شاء الله هتتعلميها وهتعملي احلى كيكة باذن الله، وهتشرفك قدام اي حد يكون ضيوف عندك. حاجة كده. وكمان حاجة مغذية جدا للأطفال. الأطفال بيحبوا الشوكولاتة يا جماعة، بدل ما نجيبوها من بره بالشيء الفلاني، ليه ما تعمليها في البيت بمكونات سهلة وبسيطة. ونزلنا كمان بكوباية دقيق، وهمحضرة نص كوباية دقيق كمان. يعني هتاخد منك قد ايه يا مسك؟ هتاخد مني كوبايتين ونص دقيق. نزلنا بنص الكوبايه كمان اهيت، وهبدا اخفيها. وانزلي بيها تدريجيا على حسب سمك الكيك. انا نزلت بشويه دقيق من نص الكوبايه. ولما احس ان هي هتعوز تاني، عشان الدقيق كل دقيق بيختلف عن الدقيق التاني، وانا قلت لكم في الفيديو بتاع الكيكه بتاعت البرتقال يا جماعه، كل دقيق بيختلف عن الدقيق التاني. تعالوا بقى نبدأ ننزله كمان بالربع كوباية. هي هتاخد مني شوية يعني بالظبط، يعني كوبايتين ونص دي بالظبط خدت معايا، ما شاء الله عليها. كده تمام. ما شاء الله الخليط معايا اتظبط وبقى زي الفل. ويا ريت يا ست الكل تكوني مولعة الفرن، تكوني مجهزة الفرن بتاعك ووالع كويس جدا. هتبدأي تجيبي الصينية بتاعتك وتدهنيها بحتة سمنة. تمام كده. دهنتها من الجوانب كده ما شاء الله. وبعد كده حطيت لها شويه دقيق وبدرت الصينيه وخليتها تمام وجاهزه معانا. صلوا على رسولنا الكريم، وحطي لي لايك من ايديك الحلوه دي وكومنت حلو. وانزلي بقى بالكيكه بتاعتك. ما شاء الله الخليط يا جماعه كده ما شاء الله منور. يلا بقى دخليه الفرن، وتعالى نعمله الكريم شانتيه مع بعض. الكريم شانتيه باكو كريم شانتيه عادي خالص، هتضربيه وخلاص على كده. تمام. ضربناه يا جماعه وخليناه زي الفل. هندخله التلاجة بعد ما نضربه. لو عايزه تحطي له معلقتين سكر هيبقوا زي الفل معاكي. معلقتين سكر بودره بس، يا ريت يكون بودره يعني. خلاص كده خلصنا الكريم شانتيه. تعالي بقى نعمله صوص الشوكولاته التحفه جدا. معايا شفشق الخلاط يا جماعه، ونزلنا بكوبايه حليب. تمام كده. كل مكوناتنا النهارده هتبقى في شفشق الخلاط. طبعا الخلاط موجود في كل بيت مصري. ونزلنا بكوبايه سكر، يعني كوبايه حليب وكوبايه سكر. تمام كده.
وهاتي الزيت بتاعك، هتحطي كوبايه الا ربع زيت. تمام. لو عايزه تعملي الخليط ده ممكن تعملي بدل الزيت هتحطي معلقتين نشا، وهتبداي تضربيه وتعمليه على النار زي المهلبيه كده، ومعلقتين كاكاو خام، معلقتين كاكاو خام. تعالوا بقى نضربه مع بعض معلقتين كبار. اهو شايفين الجمال؟ شويه كده وهيتقل معايا. هجيب بس الجوانب بتاعه الخلاط بتاعي ونضربه كمان مره، وهتلاقيه تقل معاكي وبقى زي الفل. ايوه كده. لو عايزه بقى الصوص بتاعك ده خفيف ممكن بقى تشيلي الزيت وتحطي معلقتين نشا، هيبقى زي الفل معاكي. بصوا ما شاء الله تقل معايا ازاي. وتعالوا بقى شوفوا صوص الشوكولاته بتاعنا يا جماعه، من غير نار ومن غير نشا ومن غير اي حاجه. ايوه كده تمام عسل يا جماعه. هاتي بقى كده المعلقه بتاعتك كده، وهاتي الجوانب كده ونزلي كل حاجه، ما تخليش تفتوفه من المقادير بتاعتك في شفشق الخلاط. كل تفتوفه انتي اولى بيها، عشان الحاجه غاليه يا جماعه، مش رخيصه برضو. بس ديت لو جبتيه من بره هتجيبيه بالشيء الفلاني. طب ليه اجيبه من الشيء الفلاني من بره؟ طب ما انا اعمله في بيتي احسن وانضف على الاقل، وانتي ضامنه جودته. بصوا صوص الشوكولاته كده جميل. يلا بقى دخليه التلاجة يا ست الكل، وتعالوا بقى شوفوا العظمه لما طلعت من الفرن. بصوا الجمال يا جماعه، كيكه هشه وتحفه جدا وجميله. هسيبها تبرد سنه واقلبها كده على ظهرها بالطريقه اللي انتوا شايفينها ديت. وتعالوا بقى نشوفوا بعد ما قلبناها هنعمله فيها ايه تاني. انا عايزاكم بس كده تشوفوا الجمال والعظمه دي بايه يا بنات. بثلاث كوبايات ثلاث بيضات بس يا بنات، عملنا عظمه والله العظيم في البيت. حاجه كده جميله، ويعني مش مكلفه، والله انا شايفه ليها مش مكلفه صراحه. تعالوا بقى احنا كده قلبناها في الصينيه بعد ما بردت شويه سيكه كده، بردت سيكه. هنبداوا نحط لها كوبايه حليب يا جماعه. هتجيبي بقى المعلقه بتاعتك كده وتسقسقي من فوق، عشان انا عايزه الكيكه تكون شاربه من الحليب كده وتكون طريه وحلوه. ما هو اسمه جاتوه. جاتوه يا جماعه. جاتوه يعني ايه؟ يعني جاتوه طري كده ولذيذ وهش. ايوه كده. سقسقي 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 وما تخليش حته ما فيهاش حليب. ايوه كده يا بنات. يلا يا ست الكل بقى حط كده لايك من ايديك الحلوه دي، وكومنت حلو من لسانك اللي بينقط سكر ده. ايوه كده جميل. سقسقنا وخليناها زي الفل. وفضلت كمان ربع كوبايه لبن معايا، يعني هي خدت كوبايه الا ربع لبن. تعالوا بقى بعد ما بردت معايا وشربت الحليب، هبدأ بقى اجيب الكريم شانتي بتاعي من التلاجة، وهبدأ بقى اسويه من فوق كده بالطريقه اللي انتوا شايفينها ديت. بالراحه كده واحده واحده ان شاء الله هتسويه وهيبقى معاكي فل. ايوه كده يا بنات. سوي كده الجناب بتاعتك، وما تخليش مكان ما فيهوش كريم شانتيه. ايوه كده. ايوه عظمه يا ولاد، والله عظمه. انا بحاول على قد ما اقدر اجيب لكم وصفات يعني ما تكونش غاليه ومش مكلفه في نفس الوقت، عشان خاطر برضو الظروف بقت صعبه وكل حاجه بقت غاليه ونار. ايوه كده سويناها وخليناها زي الفل. تمام. تعالوا بقى نجيبوا صوص الشوكولاته بتاعنا، نبداوا نحطه كده ايه في كل حته كده حبه، عشان نبداوا نفردوه بكل سهوله. ويا ريت تحطيها في التلاجة، عشان انا بصراحه كنت مستعجله واطفالي كانوا عايزين يحلوا، لان هما كانوا نفسهم في حاجه حلوه، فانا استعجلت عليها. بس انت يا ستي الكل حطيها في الفريزر شويه تتشمع معاكي، وبعد كده تنزلي بالصوص بتاعك ده. تمام كده. وزعي بقى يا مسكي كده في الجوانب، ووزعي في كل حته، ما تخليش حته ما فيهاش صوص الشوكولاته. ما شاء الله صوص الشوكولاته ده والله العظيم يتعمل منه سندوتشات، حاجه كده جميله. بعد ما سويناها بقى هتجيبي السكينه. بصوا بقى الكيكه، والله يا ولاد السكينه ماشيه، بصوا زي السكينه في الحلاوه بالظبط. بتجري بتجري كده من نعوميتها، وان هي طريه وهشه، حاجه كده عسل. ايوه كده. قطعناها ما شاء الله. وتعالوا بقى نطلعوا خرطه واوريكم العظمه دي يا ولاد، حاجه كده جميله. بصوا بتطلع بكل سهوله، ولا لازقه ولا اي حاجه. بصوا طلعت اهي معايا بقطعه الجاتوه. وتعالوا بقى اوريكم بقى فكره تزيين بسيطه كده، وانت بقى على حسب ذوقك ممكن تغيري برضو في فكره التزيين بتاعتك. ويا ريت يا بنات تطبقوا وتوروني وتبعتوا لي الصور، بليز يعني. يا ريت تحسسوني ان انتوا بتجربوا الوصفات بتاعتي والوصفات بتاعتي بتعجبكم.
بصوا بقى يا بنات، هنجيبه بقى كده. كان في شويه كريم شانتيه بتاع معلقتين كده، حطيتهم في الكيس الحلواني بتاعي، وهبدأ كده اعمل وردات بسيطة من فوق. ومعايا كده ايه اللي هو الملبس اللي هو بيبقى ملون ده، بيبقى لون ذهبي وفضي كده، جبت منه شوية ب10 جنيه على فكرة يا جماعة والله العظيم. وشوية فرماسي من فوق وحاجة كده عظمة، بس عشان الأطفال بيحبوا الشكل كده وبيحبوا الأشكال ديت في الكيكة. بصوا بقى يا بنات، بصوا والله العظيم الشوكة نازلة في الجاتو، يا سيدي على الجمال. يلا بقى يا ست الكل جربي، ولو عجبك الوصفة دي يا ريت تكتبي لي كومنت حلو، وتعملي لايك يا جماعة، عشان خاطر الفيديو ده يوصل لناس كتير يستفيدوا منه. بصوا بقى الجمال. يلا بقى مع السلامة، واشوفكم في فيديوهات جديدة بإذن الرحمن، أحلى وأحلى. مع السلامة.